अस्सलामुअलैकुम सामीन। 7 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र और 25 अगस्त है। आज की ख़बरों की शुरुआत मस्जिद अज़ीज़ुल्लाह जयपुर के इमाम व ख़तीब क़ारी मोहम्मद अरशद की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तबअतु मिल्लत आबाई इब्राहीम व इस्हाक़ ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. واتبعت ملة إبراهيم وإسحاق ويعقوب ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه. إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا
الدين القيم ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله